السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين البنات؟ لاباس بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. فيديو جديد عند ماما حفصة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد. غادي نشارك معكم البنات هاد الطويجين اللي كيجي يا سلام، كيجي معسل بشفرجل وبصله وشوية ديال اللحم. المهم بقاو مع الفيديو الى عجبكم. هاد الطويجين هذا اللي كيجي يا سلام، كيجي معسل هكا وشوية ديال ال dessert، راكم عارفين. المهم كنبارطاجيو معكم اي حاجة. المهم غادي ندوزو للطريقة ديال هاد الطويجين البنات، بقاو مع الفيديو من الاول حتى الاخر. ما تنساوناش من مشاهده الفيديو، ما تنساوناش من اللايكات ديالكم، التعليق الزوين محفز عفوا. ايوا هادشي اللي كاين. المهم غادي ندوزو دابا لهاد الطويجين هذا. غادي نبداو عندي هنا. المهم هادشي هو باش غنصب البنات. هنا حطيت لكم هذاك الشيء عادي بلا زواق. هنا عندي شوية ديال اللحم وواحد طريف ديال الدجاج. عندي واحد جوج شفرجلات، هنا عندي جوج بصلات، عندي المهم شوية ديال الزبيب، العطريه، المهم واحد مطيشه، شوية ديال الربيع. المهم غادي نبقى شوية ديال الثومه. غنولي نقاد ونقول لكم هادشي اللي درت في هاد الطويجين. الطاجين زعما داكشي اللي كاين اللي درت فيه وجا واحد الطويجين يا سلام. حكيت هنا واحد جوج ريوس ديال الثومه في هذا شوية ديال اللحم. صافي هادشي اللي كاين اللي باش غنصب هاد الطويجين هذا. عندي هنا شوية ديال السمن. المهم السمنها شوية، المهم راه ماشي بالضروري ديروه، انا عندي هاد شوية كندير منه وصافي. كندير منه ديك القريعه، كندير منها داك شوية. عندي هنا الزيت البلدية، العطريه، عندي البزار، الخرقوم، شوية ديال القرفه. هذاك ما عنديش، كاين ما كاينش. المهم ماشي بالضروري تكون الحاجة، المهم انا كندير داك الشيء اللي عندي في الدار نقدر نصايب به واحد الحاجة زوينة. هاد الطويجين هذا راه شفتو الطويجين عادي ما فيهش شي حاجة، وين راه جا واحد الطويجين صراحة جا معسل وجا زوين. صافي هنا هاد البصله راه بقات ليا ما عرفتش كطيب، بقات داك شوية ما درتهاش. صافي هنا غنقشر هاد المطيشه هذه وغنقشر جوج بصلات وغادي نصب معكم هاد الطويجين هذا كيجي معسل زوين. المهم كما كتعرفوا البنات حطيت معكم دوك الفيديوهات les shorts اللي حطيت ديال الطويجن ديال الطاجين، دوك جوج فيديوهات. ايوا دخلوا عندي شي بنات قالوا لي عطيها لتما الطواجن. ايوا شكرا لكم البنات، شكرا والله الا كتجيبوا لي الضحك. والبنات راه انا راه داكشي هو اللي كنطيب، راه انا ماشي كنبان ولا راه الطويجنات اللي طيبتهم راه داكشي هو اللي حنا اكثرية. انا كنطيب الطاجين ديما كنقولها لكم، كنقول لكم راه انا كنطيب الطاجين. الطاجين كيكون مجموع وكيكون زوين. انا ما كنستعملش المرقه بزاف، ما كنديرش المرقه بزاف، قليل وقت ما تشهوها ليا الدراري كنديرها. المهم انا اكثرية كنطيب الطاجين مجموع هكا. ايوا المهم هادشي اللي كاين. المهم الناس اللي كيقولوا لي كضربي تما في الطواجن، لا ماش نقول لكم، ما نبقى ما نقول. ايوا هادشي اللي كاين. المهم راه انا كنشارك معكم اي حاجة، اي حاجة درتها كنشاركها معكم. هذه البنات راه هي كتبقى خدمة، راه ماشي سهل تهزي طيبي طيب، راه كطيبي تصوري وتمونطي وتحطي، حتى هذه كتبقى خدمة، فهمتوا؟ راه الناس اللي خدامين في ال domaine راه عارفين. المهم عندي هنا شوية ديال اللحم كنشحروا البنات في هذيك العطريه، هانتوما كيبان لكم كنديرو حتى كتشحر مزيان. كندوز نقطع البصله ديالي تما، كندوز نقي هذا دايرة ليه شوية ديال الحامض باش ما يكحاش هاد سميتو. المهم راه كتكم كتعرفوا كنقيه هكا. كان المهم كيف ما كتبان ليا شي حاجة كنحيدها بالموس، كنقيه مزيان وكنغسلو. كندير الكاسرونه كندير فيها شوية ديال الماء، كندير فيها شوية ديال الماء وكندير فيها الحامض. المهم غنقيه هكا نديرو عاد ندوز نعسلو. راه حطيته معكم واحد المرة ثاني ما عرفت امتى حطيت معكم كاع هاد الفيديو. المهم صافي كنبقى على هاد الطريقة هادي حتى كنقيه مزيان ونحيد منه كاع داك الكحوليه وداك الشيء. صافي وغادي نديرو، صافي وغادي نديرو يطيب. وغادي داك الماء اللي طاب فيه هو اللي فاش ما غاديش نبدل ليه الماء ولا غنعسلو بشي حاجة ولا. هذاك الماء فاش غيطيب هو فاش غنعسلو. غادي ندير ليه كلشي في الماء ونخليه يطيب حتى كيتعسل. ساهل ماشي تضربي معاه شي تماره. صافي المهم هنا راه نقيتو، صافي غنغسلو مزيان. الطويجين ديالي هو هذا، درت ليه ديك البصله، حيدت هذه فيها واحد الضربة. صافي درت ليه ديك البصله ودرت ديك المطيشه ودرت داك شوية ديال الزبيب من الفوق. صافي هذا هو الطويجين، راه ماشي شي حاجة، راه داكشي ساهل مهل. صافي وغناخذ هذا دابا ندير له شوية ديال الملحة. وشوية ديال القرفه. تقدروا ديروا القرفه ديال العواد، شوية ديال البزار، انا ما كايناش عندي القرفه ديال العواد، كاينه الاخرى. صافي هادشي هو اللي درت، واحد النقيطه ديال الزيت هكا. صافي غادي نديرو يطيب دابا، قرفه غنديرو يطيب، وغندير فيه اما العسل اما السكر، سنيده اما السكر، سنيده اما العسل عفوا. صافي هو هذا، ها نتوما كيبان لكم هو كيبدا يتعسل في هذاك المنيك، تعسل الطاجين دابا هو كيطيب. صافي غنبقى على الطاجين حتى يتشحر ليا مزيان، حتى يوكح ليا زعما الماء، وغادي نحطو. صافي هذا هو الطويجين ديالي، كنتمنى يعجبكم. ملي كيجي معسل هكا، ها هو درت ليه شوية ديال الزنجبيل من الفوق. صافي غنزوقو وغنحط معاكم الطويجين، كيجي طويجين على قد الحال وين كيجي يا سلام. صافي هذا هو الغدا ديالي، كنتمنى يعجبكم وكون خفيفة ظريفة على قلوبكم. ايوا هذا هو الطويجين ديالي، جا ما شهيتكم فيه. ايوا الله يعطيكم الخير، ما تنساوناش من مشاهده الفيديو، like، تعليق زوين، وشكرا لكم كاملين، الله يعطيكم الخير. شكرا شكرا شكرا، خليوا لي التعليق زوين، وحتى اللي شاف شي حاجة عجبته يقول تبارك الله، يبقى الانسان يقولها تبارك الله، ما يقولش بحال ديك الكلمة تضربي التوازن. هادشي اللي كاين، وكنقول لكم السلام عليكم، وشكرا لكم، وشكرا للمحبين ديال ماما حفصة، شكرا لكم والسلام عليكم. حتى الفيديو الاخر ان شاء الله الا بقينا حيين. السلام عليكم. كيدايرين لاباس بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. غنشارك معكم واحد الطاجين، 1 2 3. ها هو الطاجين ديالنا، بقاو مع الفيديو كيفاش درت هاد الطاجين، كيفاش عسلته، كيفاش طيبته. وشكرا لكم، السلام عليكم. فيديو جديد عند ماما حفصة.